أروح ونشارك معكم روتين خفيف ظريف لصباح يوم الجمعة. أنا أول حاجة نديرها كي نوض نفتح التواقي، هكا نهوي الدار، من بعد نروح نحضر قهوتي، نقعد راسي، نبدا la journée تاعي en forme. حطيت قهوتي مع حبة كرواسون، رحت شربتها مع les plantes تاعي الله الله. وقبل ما نبدا شغلي دائما نحب نشعل سورة الكهف بصوت القارئ بلال دربالي، واحد الراحة كي تسمعوها هايلة هايلة. من بعد اول حاجة نديرها في شغلي هي نروح نحط la machine à laver الدور. انا نستعمل هذا ال power gel تاع Topsil تاع savon Marseille، ريحه النقا لي فيه ما تقدروش تخيلوها، يخلي لكم الحوايج يريحوا ريحه النقا تنف نف. من بعد رحت لهنا la cuisinière، جوزت لها تجويزه خفيفة هكا باش كي نطيب على نقا، ما نحبش نطيب كي تكون موسخه، هكا يطلع لي ال moral كي نشوفها نقية. من بعد رحت جوزت تجويزه خفيفة على الارض، le temps راني نستنى الزوج يجي ويجيب لي القضيان باش ندير فطوري. وحنا الجزائريين معروفين بالجمعة نحبوا دائما نديروا حاجة تقليدي، و généralement طعام يا بالمرقه يا باللبن. كيما اليوم راني حنديرو انا باللبن، جاب لي اللبن الزبيب الطعام. كنت بديت ندير طعام لهنايا، شمختو حليتو بشوية زيت باش نحطو يفور لي التفويره الاولى ونروح نكمل شغالاتي. كنت عارفوا الشغالات تاع الدار ما يخلصوش، روحي من رفدي هادي حطي هادي، حنا نخلصوا والشغل هذاك ما يخلصش. خليت الطعام تاعي يفور. هنا الماشينه كانت حبست، دورتها تدويره خفيفة، راكو تعرفوا حوايج الصيف سما معرقين باك ماشي حاجة كبيرة. ومن بعد رحت فورت الطعام تاعي تفويره الثانية، وهذه هي la demi-journée تاعي تاع نهار الجمعة. قولوا لي واش رايكم ولا يعجبوكم هذا النوع تاع les vidéos.